على la coupe arabe ولا حنا شوف، حنا كما يقولوا المولوديه فقدت الاهداف تاعها قبل هذه المقابلة هذه. لا، حنا نلعبوا، تلعب المقابلة تاعك. حنا بقاو لنا زوج مقابلات، حنا لازم نلعبوهم ونحاولوا نربحوهم، لكن حنا نلعبوا كما يقولوا بواش عندنا، لانه مقابله ما تقدرش تربحها قبل ما تلعبها. هذه هي، c'est-à-dire حنايا واش عندنا نسيو ننفيستيو في اللاعبين اللي عندنا، ان شاء الله ربي يكون الخير ونديروا نتائج ايجابية ان شاء الله.